خلاص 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 ابكوا، فإن من بكى اليوم كأنما بكى طول عمري. عمي يبيع الورد، عمي يبيع الورد، قل الورد بيش، قل الورد بيش، قل أخاف الدوسة على الورد، أخاف الدوسة على الورد، الله اشتقل. أقول لك أنت ما تعرف الضربة، هاي 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3. اي هيك. والله اقول شيء، والله على ايش تبكي انت وياي يا حمار؟ خلينا نجيب قصة. كان سيدي في المعركة، معركة المعركة التي دارت، وهي معركة عدوان عن إخواننا اليمنيين. فكان سيدي في المعركة هو ومجموعة من المجاهدون، فكأعصاسك وحسك من ذي بيبكي، خلني أكمل. فكانوا في المعركة لا يجدون ماء ولا ما يأكلون. فقال أحدهم إنني جائع، فقال له أميرهم وأنا من ندي لك الوعس. قال يا سيدي يجب أنك من أولياء الله أن تحضر لنا هذا الشيء. فبينما هم خلاص لكم الوعس. فبينما هم جالسون هكذا، فإذا بأحدهم يسمع، فقال يا سيدي ألا تسمع هذا الصوت؟ فقال له سيدي أي صوت؟ فسمع، وكان هناك قنص. جعفر بأبتهم ما عاد بقي ولا 2. من هنا لهنا أبصروا صاروخ جاي لعندهم. ولكنه كان صاروخا من حق الأطفال من أبو 10 ريال. فقال يا سيدي صاروخ، اصبروا. فسيدي نبع من الجبال ما تكسرن رجيله، وانه بيطلب، فان بيطلب معهم الا على جية صاروخ حقيقي يا فقال يا سيدي صاروخ حقيقي. قال له قل يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين 37. فقال يا حسين يا حسين يا حسين. فتخيلوا ماذا حدث. جعفر بهم الصاروخ. فهذه كرامة من كرامات آل البيت. إذا قلت يا حسين 37 على جية صاروخ، والله لو تقول 1,700,000 النوع ينسفك ينسفك يا ضايع. صلوا على صلي على محمد وعلى لا لقد علمتكم أكثر من مرة. صلوا على آل محمد أسرع. اللهم صلي على آل محمد. حياك نافذة للحسكلات. غدا إن شاء الله لنا شأن.